كل مصور يعرف المعاناة. لليوم ندور على الحقيبة المثالية اللي تجمع بين الراحة والحماية والأناقة وسهولة الاستخدام والجودة العالية بسعر رخيص، مو صحيح؟ أغلب المصورين يبحثون عن الحقيبة المثالية اللي تحمي كاميراتهم وعدساتهم واللابتوب وتكون سعرها مناسب، ولكن صعب يلقوها. الى ان وصلت هاي الحقيبه من امبيت فول اللي بيها كل المواصفات اللي يحتاجها كل المصورين. خلينا نشوف شنو هاي. اهم شيء بحقيبه المصورين انه يكون بها عازل للماء والغبار، بحيث ما يدخل لا الغبار ولا الماء داخل الحقيبه ويخرب اغراضك او كاميرتك او عدساتك. وهذه اهم ميزه بهاي الجنطه، لانه بيها عازل الماء والغبار بحيث غراضك ما تتضرر اذا خليتهن داخل هاي الحقيبه. شوفوا من الشغلات المهمه بهاي الحقيبه انه بيها اماكن تخزين كلش هواي. طبعا لانه شتاء فلازم ناخذ لنا قبعات. انا حاط هنا بطاريات اثنين، هاي بطاريه الدي جي اي وهاي بطاريه باور بانك وعدسه وشاشه خارجيه والاضاءات والميكروفون. هذا طبعا احلى ميكروفون من شركه هوليلاند. كل هذا وبعد عندي اماكن تخزين هوايه بهاي الجنطه. وهنا بيها جيوب هواي بطاريات تقدر تخلي. وهنا اهم شيء تقدر تخلي بيها اللابتوب، لانه اللابتوب اللي عندي 16 انش باغلب الحقائب ما يكفي. من الشغلات الحلوه اللي موجوده بها هذا ينشال، يعني هنا تقدر تفتحه وتشيله اذا ما تريد يربط على بطنك. والشغله الحلوه هنا تقدر تخلي الموبايل اذا انت مسافر او الجواز السفر فيكون جوا ايدك، وهذا هم ينشال ويتغير مكانه بحيث انت تقدر تستخدمها وتخليها على مقاساتك الشخصيه. يعني اذا كنت ضعيف او سمين تقدر تحول مكان اليدات. شغله ثانيه مهمه، اغلب الحقائب تكون غير مسطحه من جوا فما توقف توقع، اما هذه لا، مسطحه من الاسفل فتثبت. طبعا بيها جيوب هنا، هذا مكان تقدر تخلي بيه الترايبود. ومن هاي الجهه الثانيه هم تقدر تخلي لك ترايبود ثاني وتقدر تثبته بهاي الطريقه. وهنا هم اكو جيب ثاني، فهم تقدر تخزن بيه. طبعا محمي بسحابات اثنين. هنا مثلا انا حاط ميكروفون ثاني، وهاي جيوب هنا وشغلاتها كلش قويه، ومكان مخصص للجيمبال. اغلب الحقائب ما بها هذا الشيء، تقدر تخلي الجيمبال هنا وما راح يتحرك من مكانه. طبعا نسيت الجيمبال اني بالبيت، ولا هذا انا شايل الكاميرا بيدي وقاعد اصور، فنرجعه. فهاي واحدة من الحقائب الرخيصة ولكن بمميزات رهيبة. طبعا هاي الحقيبة ايش قد بيها اماكن تخزين وايش قد بيها جيوب. رغم هذا نسيت انه اجيب فلتر الكاميرا، لهذا تشوفون الغيم ما مبين هسه خلفي، ولا هو هسه غيم ومطر، بس نسيت اجيب وياي الفلتر مال الكاميرا للاسف. وزن الحقيبة خالية بدون اي اغراض، كيلوين ونص. يعني حقيبة لانه بها اماكن تخزين هوايه، ولانه الكواليتي مالتها كلش عالي فبها وزن. فهذا لازم تخليه في بالك انه الحقيبه وزنها كيلوين ونص، ولكن كيلوين ونص يسوى. شلون جو اليوم مطر وغيم، ولكن هذا احلى يوم واحد يطلع يصور بيه حقيبه للتصوير، حتى تشوفون انه هي هذه بها مانع الماء، عازل الماء. مثل ما قلنا انه هاي الحقيبه بيها مكان تخلي بيه الترايبود. انا جايب وياي ترايبود صغير حتى ما يكون بيه وزن، لانه هو ما احب انه اخذ وياي ترايبود بالاصل، ولكن هذا الشيء وهذا التصوير اليوم تطلب انه اخذ وياي ترايبود. اسوي لكم مراجعه على هذا الترايبود الصغير، بس بعدين خلينا نثبت اول شيء هنا. بنفس الوقت اراويكم شلون تقدرون تثبتون الترايبود بهاي الحقيبه. هذا المكان خلون الترايبود هنا، او انا راح اخليه بالجهه الثانيه حتى اخلي الكاميرا. تخلي الترايبود هنا وتثبته بمكانه، تقفل عليه وبعد ما يتحرك. وبالجهه الثانيه نخلي دي جي اي، او تدرون شنو، نحول هاي الكاميرا حتى نقدر نصور براحتنا. يلا وهسه مع السلامة.
شايفين من واحد يعوف الكاميرا وهو يصور بعدين ياخذوها من عنده. خلينا نحول لهاي الكاميرا احسن. احلى شيء انه هاي الكاميرا زين هي ويذر سيلد، يعني ما عليه شيء بالمطر حتى لو الجو ممطر. المنظر ايش قد حلو هنا والمكان ايش قد حلو، بس ايش قد الجو مو حلو صراحة. كل شيء حلو هنا ما عدا الجو. بس شوفوا لي هذا المكان والمنظر ايش قد حلو. خلينا نصعد هنا نشوف شنو اكو. وين يابا صار هوا بارد وصارت مطر. طبعا اكثر شيء ما احب اسويه هو انه اطلع وحدي اصور. بالعاده هي لو بالعاده يجيبني وياي صراحه، بس هسه شنو وقت مدرسه ودوامات وامتحانات فنضطر انه نطلع وحدنا. خلينا نروح للبيت نمنتج لكم هذا الفيديو حتى تشوفوه. يعني ايش قد استخدمت كاميرات، بس ايش قد احب هذه الكاميرا من دي جاي، لانه حتى لو مطر تقدر تطلع تصور. تدرون ليش المكان خالي وفارغ وما بي احد؟ لانه العالم كلها بالدوامات وبالمدارس. ثاني دوامي مسائي اليوم فقدرت اطلع اصور، وحبيت استغل الجو لانه مطر حتى اجرب هاي الحقيبة اللي عندي اذا صدق تمنع من دخول الماي لو لا. وهاي اكبر غلطة واحد يسويها، انه يخلي غراضه كلهن ويطلع يجرب شغلة. يعني اذا دخل بيها الماي مو شغلة، ولكن تأكدت منها بعد ما ذبيت عليها قلاص ماي لقيت انه ما يدخل بيها ماي. فاكيد بيها ويذر سيلد، او اكيد انه تكون ويذر سيلد. شلون اماكن حلوة. الكاميرا اللي قاعد اصور بيها مانع الماء واحد يقدر يغطس بيها، ولكن الميكروفون اللي قاعد استخدمه ما بيه هذا الشيء. تشوفون المكان شلون حلو بس ما بيه احد. شلون جو كئيب سبحان الله. فاحنا شو نسوي هسه؟ نروح نمنتج الفيديو بهذا الجو التعبان. بللنا ومي هواي صار بالكاميرا وبالميكروفون، وما ندري اذا الميكروفون راح يبقى شغال او لا، لكن اتمنى هالشي. هسه شي يراد لنا كوب من القهوة.